المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته والتمسك بسنة نبيه واتباعه. قال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. عباد الله، نحن في وداع هذا العام الهجري، فطوبى لمن ودع السنة الماضية بالأعمال الصالحة. علينا أن نحاسب أنفسنا محاسبة المعاملات، نحاسبها في العبادات من الفرائض والواجبات، نحاسبها في ترك المنكرات، نحاسب أنفسنا قبل أن نحاسب يوم القيامة، لما جاء في الخبر: وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن توزنوا. قال تعالى: ونزع الموازين القسط. وأيضا قال: والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. إخوة الإسلام، تفكروا في قوله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. آيات في اختلاف الليل والنهار، آيات في تقدير الشمس والقمر، آيات في الشجر والحجر، آيات في الغيث والمطر، آيات في نظام الكون الأغر، فهذه كلها تدل على فنائها. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. فحث صلى الله عليه وسلم لذلك أمته على ذلك بقوله: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وحياتك قبل موتك، وغناك قبل فقرك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك. أمة الإسلام والقرآن، علينا أن نتواسى بالحق، فكلمة الحق هي كلمة قامت بها السماوات والأرض. فتوحيد الله حق، وقراءة القرآن حق، واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم حق، والعدل بين الخصوم حق، والصدق في المعاملات حق، وحفظ السر حق، وكل نافع في الحياة حق. ولما كان الحق مرا على بال النفوس، أمر الله تعالى عباده بالتواصي بالحق. فهذه سورة العصر يكفي لفضلها أن الله تعالى أقسم بذلك: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فكونوا عباد الله، تكونوا في هذه الدنيا في الآخرة، وتكونوا على. اللهم وفقنا لصالح الأعمال، ويسر لنا أمور ديننا ودنيانا، وتجاوز عما قصرنا، وبارك لنا فيما رزقتنا. آمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه